شو مطشطش انت؟ شو من عندك شو مطشطش؟ طشطش. لك يا اخي شو ليش مسموم؟ ما طلعتني من ثيابي. معقول اللي عم تقوله انت؟ ما سالتني اذا في مكسرات. عال يعني عندكم مكسرات، اعطينا مكسرات، في مكسرات؟ بعد ما كسرناهم. لك العمى بقلبك العمى، شو قصتك انت؟ معقول؟ عندك عش البلبل؟ انت كيف شو كاسبر بتخلق التكه؟ سحر. قضيت له على الامل الاخير. شو الحظ اللي علي انا والصيام؟ خليك.